الأحلام كلها كتبدا صغيرة وكتكبر مع الوقت. التحقيق ديالها ما كيكونش بالأمر السهل ديما. ايوا نشوفوا هاد السيد هذا فين وصل في الرحلة ديال تحقيق الحلم ديالو. صباح النور وصباح الخير، سميتي زهير مقدام، مغربي داير ان تور دو موند، راني في المكسيك وبالذات في واحد المدينه اللي سميتها بلايا ديل كارمين. سون فيلي تري توريستيك، وحنا اليوم غادي نخرجوا شويه من المدينه، غادي نمشي لواحد البلاصه اللي سميتها سينوتي اسول. الناس اللي باغيين يمشيو لهنا غادي نوريكم اون ديتاي كومون يالي اون اوتيليزون لي مويان دو ترونسبور بوبليك. غادي نوريكم بالضبط منين تقدروا تاخذوا هادشي. اي فامانوس. دونك انا وصلت للتقاطع منين خصني ناخذ لو موين دو ترونسبور بوبليك بالضبط كما كتشوفوا هنايا. سي لانترسيكسيون ما بين الشارع رقم 20 والزنقه رقم 2. دونك غنمشيو غادي ناخذوا هاد اللعيبه اللي دايزه محدانا اللي كيتسموا لي كوليكتيفوس. فاموس. نزلت من الكوليكتيفو سا ما كوتي 35 بيسوس اللي هي ليكيفالون ديال 16 حتى 17 درهم، وراني في سينوتي اسول دابا. غندخل نمشي نشوف لو تيكي سا كوت كومبيان. اونطري لو تيكي ها هو، وهاد البصمه هادي سا ما كوتي 120 بيسوس اللي هي ليكيفالون ديال 60 درهم. ليكيفالون ديال 60 درهم تقدر تعوم بها في دي بيسين ناتوريل. غنمشيو نشوفو دي بيسين ناتوريل كومون يتصاوب. هاد لو سينوتي هذا بارتيكوليرمون فيه واحد البلاصه عاليه شويه، جايه العاليه عاليه بسواريها الليل باش تنقص. غنمشي نجربها واخا الي ان بو ريسكي، فات ماشي ريسكي بزاف، ساهله. نوريكم بعدا التوتوت ديالها. ايوا نشوف هادشي فين غادي يخرج. فاموس. Rega. Voilà, c'est fait. Aïe. كما شفتوا سي ان اندروا مانيفيك، الماء ناتوريل، كاين هاد الظليله واخا كاين الصهد. دابا كنهضر معاكم عن تري شو. دونك بويسكي يفي شو غادي نمشيو عاوتاني نتبردو، مي هاد المره غادي نمشيو للبحر. البحر ما بعيدش بزاف، خصنا ناخدو ان كوليكتيفو باش نرجعو لبلايا ديال كارمين، وغادي نمشيو لواحد البحر اللي ما بعيدش بزاف على البلايا ديال كارمين. جو دي ا توت الور وانا نتسنى الكوليكتيفو. يا سلام ماذا سنقول هنا؟ الكوليكتيفو ننتظره يعني بكامل الشغف. لازم ما بان حتى حاجه. هو بان واحد الكوليكتيفو، نمشيو نشوفوه. Destination Playa Puerto Morales. Donc la destination de la plage Puerto Morales. كيوصلوش لي كوليكتيف حتى لا بلاج، سكي فيه حطني كوليكتيف شويه بعيد. غادي نحاول ندير لوطو ستوب، نشوف واش سافا مارشي ولا با باش نمشي حتى لا بلاج. مازال واحد 2 كيلومتر، سينو غادي نتمشاهم. سي سا مارش با غادي نتمشاهم. اي فوالا انا وصلت تحت الاوتو ستوب، وصلت عاد الساطات عاد نزلت من عنده. دونك حسن ما نمشي سيدي الناس المكسيك صدقوا فيهم شي وحدين الله يعمرها سلعه. سمع داك الساط وصلني. Des fois il faut juste essayer et puis ça marche. Mais je suis choqué صراحه. شو راه بلاص كي دايره ils donnent pas envie تعوم فيها كاع. كاين بزاف ديال الطحالب
et ça donne pas envie du tout. هادو هاد البروبليم نمشيو نضربوها بشي عومة. واخا البحر فيه الطحالب والبحر من ندخلو كومام. شو باش تدخل كاينه الطحالب هادو كتصدم كتمشي تدخل رجلك لداخل. الماء ناصع. انا راجع لوبرج ديالي في البلايا ديال كورمان من بعد نهار طويل بزاف. اي بقات اون شوز امبورطونط خصني نوريها لكم. كاين هنايا في البلايا ديال كورمان كاين واحد الشارع معروف بزاف سي تري توريستيك مي امبورطون نوريه لكم كتعتبر هو اهم شارع عندهم هنايا كيسميوه الشارع رقم 5. فكرني في القاعه رقم 8. دونك غادي نوريه لكم سورتو كيكون عامر بالليل. سي ان اندرو اللي غادي نشوفوه. دونك ندخل دابا ندوش نرتاح شويه اي ابخي غادي نخرج وغادي نوريكم الشارع رقم 5. ارتحيت دوشت المسائل كلشي على امان الله وحفظه. امور يسمبل كالم. واحد شويه غادي ندخل لواحد لافونو رقم 5. دونك هذه سي اون كارت ديال المدينه كتبين هنايا الشارع الاهم اللي هو الشارع رقم 5 الشارع اللي غادي نتمشاو فيه. يلا نمشيو فامونوس. تقدروا تشوفوا الروينه نايضه هنايا مي سي نورمال سي ان اندرو توريستيك وهو يفيز الناس ديال الامريكان ودايرين اون امبيونس امريكان هنايا وكتحس بانه كاين بوكو دانفستيسمون ديال لي زامريكان. سي ان توريزم اللي ديسيدي بزاف لي زامريكان. المهم انا غادي نحاول نزيد نصور نبين لكم هنايا كما كتشوفوا كاين بزاف ديال لي بزاف ديال الكلوب الحياة ديال نايضة الناس نوضينها اي فوالا. دونك كاين بزاف ديال لي بوتيك بزاف ديال لي مارك بزاف ديال المسائل اللي هي يعني كل ما يتعلق بالتوريزم دو لوكس. تشوفوا كاين دي زوندغوا لي بلو كالم بحال هاد البلاصه اللي راني فيها دابا. كاين دي ريستو بلو كالم مي ça reste toujours de l'ambiance de nuit. Pour l'assassin, ils visent le tourisme de luxe, ils visent le dollar. That's it. Donc هذا هو الشارع le plus important اللي كاين في هذه المدينة هذه. دونك لا جورني ديالنا حنايا تسالات وانا ان شاء الله غادي نوعدكم بانني غادي نكون beaucoup plus actif sur YouTube. Je vais partager encore plus avec vous ce que je fais le quotidien ديالي في هذا الفواياج هذا. Et je vous dis que je vous aime tous et je compte sur votre support pour que vous me donnez plus de motivation à نكمل هذا الفواياج. السلام عليكم. الحلم مازال مستمر والرحلة مازالت طويلة.